أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا ويا مرحبا بكم معنا في محاورة جميلة جدا ورائعة وطريفة أيضا بين الشاعرين العلمين، بين والدي محمد بن شريف الجبرتي والشاعر عبد الله بن مستورة بن قنيع المسعودي الهذلي، الله يغفر لهم ويرحمهم. طبعا هذه المحاورة أعدت لصالح برنامج البادية اللي كان يشرف عليه الشاعر الكبير محمد بن شلاح مطيري على رحمة الله. أبدأ من المسعودي. يقول المسعودي: أشوف الجبرتي مو غزاني وعيال الحلالي وغزونها، والمعنى على حق وحقيقة ما شي كلامه صدق ما شي، ياكل خوخ مدري برتكاني وهو عود ظاهر تنسنونه، لو يزعل زعل ويضيق ضيقه ما شي كلامه صدق ما شي. قال الجبرتي يا ورعن بليته وابتلاني ورعن سالك وحله في عيونها، ما يحمل من الشايب دقيقة ما شي كلامه صدق ما شي، وانا عود في ساير زماني ما شي والعرب ما يبلشونها، والله ما لنا فل بشطيقة ما شي كلام صدق ما شي. قال المسعودي يا مطرب عميلك مطرباني وقني العنب مالت غصونها، لو نسمع من المطرب موسيقى ما شي كلام صدق ما شي، كف عن الملامة يا لساني ما لك رزق فاللي جزت دونها، لو تصنع من الجمرة حريقة ما شي كلام صدق ما شي. قال الجبرتي أنا ما قريت ترجماني وأنتم كل حرف ترجمونها، على عربان كل له طريقة ما شي كلام صدق ما شي، وأنا عارف سهي لليماني وأعرف كل ما سده ودونها، شفت في البحور اللي غريقة ما شي كلام صدق ما شي. أسأل الله أن يغفر ويرحم كل الأسماء اللي ذكرناها والمسلمين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.